افتحها ولك يا خبل. انا خبن، اني خبن يعني اثول. انا خلاص فقدت اعصابي، اعصاب ما عندي. راح افتحها. لا، قول التعويذه فادي. يا رقي ابو تشير. ابو تشير منو؟ يا وقتك انت. ابو رقي ابو تشير. يا رقي، يا رقي العظيم غثنا. فتحتها مجلفطه. لا مبينة تايخه من جوا. هذا ذوق عمي ذوق. لا مو جاخ. هم داك وهم دا حظي.